La famille, bien ou bien, on se retrouve Lyoma, nouvelle vidéo. Donc, je souffle le titre. Maradi, je vais pas faire durer le suspense plus longtemps. Lyoma, Radin, tu veux le muscle, Aziz, Ali, comme Kamil. Enfin, ou Aziz, Ali, comme Tredmo, je sais pas. Mais Barine, comme Kamil, Brito, Dgata, Brito, Tnefro, Brito, Lisba. Ou la qu'il actionnaire, mais qui a fou, je kiffe, je t'aime, Lyoma. Donc, on a dit, on a été comme Bletti, j'adore. On a été comme quelques astuces, on a été comme les astuces, Zéoli. Aziz, Ali, Ridmo, dit les mots, les marins, qu'il y a des comme, et un des points forts, Flemol. Donc, on a comme quelques astuces. Radiré, nous jette le petit café d'Eli. On va direct sur la salle. La famille, bien ou bien. Oh, t'es un goût, wesh, en salle. Wesh, la famille. Bonne note. Lyon, on a un programme. Attends, on a vu Lyon. Je suis un muscle. Les Aziz, elle est le wahed. Il connaît un développé ou le kim qui a fait chèque. Les mollets. Ah, t'es un gars. Les mollets. Tu sais, les mollets. Les mollets, il y a des mollets courts, il y a des mollets longs. Et c'est la génétique, mais il y a des mollets. Mais c'est pas une excuse. Il peut rattraper avec le retard. Il y a des mollets qui sont très bien. Il y a des mollets qui sont très. C'est le mollet qui est esthétique. Le mollet qui est très bien. Il y a des mollets qui sont très bien. Il y a des mollets. عندك والو ما عندك والو بحال لوقيت ومالوغوزمون عطاهم الله الناس بحال هكا كيخدموا لو دو كور كيخدموا الفخاد وكينساو لي مولك تتعرف داك واش شمن واش بيان او بيان ما كايناش واش ما تجيني واش لا فامي بيان او بيان دا قولوا لي لي باس كومونتير ما كايناش واش اجي نونتين واش شو شو عارف بس تشو شو البس وصلت انت معمرك ما تسد الشيكه ديالك اصاحبي ديما تبغي بحال لي مول خصك تسد بحال لي مول ايوا ديها انت الشيعه شوف 4 غرام ديال البيسي راه مشات لك هنا والله هذا كاين في المحلابه شنو البيسي راه جديده شحال كيحسبوا لك 30 ديال كيسيزيو عرفتي الا ما كانت كيسيزيو واه السطره تفر شويه الا ما كانتش راه ما جيتش الشيكه ديالك شنو تقول للناس اللي كيخدموا لي مولي مره واحده في السيمانه وتشوف شو عرفتي داك النوع ديال الناس اللي كيتشكاو كيقول لك ما عنديش لي مولي ما كيطلعوش وهذا هو اول حاجه ما كيخدمهمش مزيان ثاني حاجه ما كيخدمهمش ثقل وثالث حاجه كيخدمهم غير مع لا سونس الفخاد وتشوف تشوف وكيتشكا كيقول لك ما عنديش لي مولي هاد الناس هاد شنو تقول لهم خصهم واش تا هو خصهم الخدمه L'avantage des mots, les gens ne savent pas, c'est que c'est un muscle. Il récupère rapidement, rien il récupère. Donc, tu crois que tu fais des mots chaque mois? Tu fais des mots 3 fois par semaine. Non, tu dis, il y a 3 fois par semaine. Il y a 3 fois par semaine. Il y a Google 3 fois par semaine. Donc, tu dis, il y a 3 fois par semaine. Parce qu'il récupère de rien, ou il y a 3 fois par semaine. Donc, je suis allé, l'expert des mots. 180 kilos là-bas. 180 kilos. غادي نعطيكم اليوم لي زاسوس ديالي وديال نودين اللي تنديرو في لي مولي تنخدموهم كيف قلت لكم ها انا لا تخدموهم بالثقل مي اهم حاجه تتبقى في ليكزيكيسيون ديال الموفمون خاصكم ديروا الموفمون مزيان كاين واحد التيمبو بعدا وكاين واحد المومون الفوق والتحت ديال لا كونتراكسيون ديال الميوسكل هذا هو اللي كيخلي الميوسكل يكبر وكيف عارفين جو سي با واش نتوما عارفينها مي المولي فيه 3 فيسو نودين عارف هادشي نضرب عليك شوف كاين 3 فيسو فيسو انترن فيسو اكسترن وعندك لو سولير الياس سولير كيف قال نوتي دي زيكزارسيس ديفيرون كل اكزارسيس كي سوليسيتي اون بارتي ديال داك الميوسكل داكور ديال الميوسكل ديال لي مولي دونك داكشي علاش غادي نعطيكم واحد لا سيري ديال زيكزارسيس كل اكزارسيس غادي سيبلي اون بارتي ديال لاناتومي ديال المولي و الا بغيتي المولي يكون قاد مزيان بيان كالبي خاصك تخدم لي 3 فيسو اول حاجه تنبداو بها ديما قبل ما تبدا السونس واحد لا سيري ديال لي زيشوفمون دونك نودين كيف تنديرو حنا ديما تنخدمو 15 ريبيتيسيون بوزيسيون نوتر سير هز فوالا 10 اونسويت غادير 15 باردون غادير 15 هكا اونسويت غادي دوز ليا 15 بوزيسيون في فوالا هنا باش تخدم الفيسو اكسترن ديال لي مولي سير عاوتاني 15 فوالا اونسويت تدوز بوزيسيون ا
تديت هي منها 15 ريبيتيسيون باش تخدم الفيسو انترن كوم لي جومو انترن ديال لي مولي. هاد ليشوفمون غادي ديرو 3 سيري ديال 15 هي 45، دونك شاك سيري فيها 45 ريبيتيسيون، 45 نوتر. وريهم شنو هي نوتر، ها هي نوتر اللي نجي اون فاس دو توا، نوتر بوزيسيون في، بوزيسيون في فوالا، حتى هي 15 ريبيتيسيون، بوزيسيون ا فوالا 15 ريبيتيسيون تاعي. بروميي اكزارسيس اللي غادي سوليسيتي لي سولير هي كانوا دين سميتها؟ Solero. Solero. Donc premier exercice, je solliciter les solero. Le solero qui est comme le le solaire. Il y a la musique de l'inado kasahbi. J'espère que vous êtes m'entendez. Donc les solaires, c'est le muscle qui compte derrière les deux faisceaux électriques, comme le jumeau interne ou jumeau externe. Hada qui focage qui te sollicite, mais qui compte le genou dial. Fléchi, d'accord, mais qui compte pas la cas. Il a une jambe tendue, tu as sollicité les deux jumeaux. Mais qui compte avec le genou à cas. Fléchi, tu as sollicité les solaires. Dès que je suis l'exercice, les chasses que tu as fait, je sollicite avec le muscle. Pour l'exercice, mais tu as une position assis. Mais tu as une assis, hein, tu arrives, j'ai dit, d'accord. On casse les mots les diables, quand tu as un muscle, quand tu as le muscle, les dames, ou le solaire, les doigts. Donc, je suis mort. باش تخدمو في موسكولاسيون شنو غادير غتخدم ليه هاد الاكزارسيس هذا. شفتو نوض دينا الحطاج ليه على ان ستيب كيهبط، ملي كيهبط لتحت تما كيبلوكي واحد شويه عاد كيطلع اكسبلوزيفيتي، ملي كيطلع كيبلوكي واحد 2 سكوند عاد كيعاود ينزل. تهبط تي كونترول الهبطه ديالك وتطلع اون اكسبلوزيفيتي. تنصح الواحد ديما يدير 4 سيري كيف قلت لكم لي مولي خصهم يتخدموا ثقال، دونك حاول تخدم تدريجيا في لا شارج شحال ما تطلع في لي سيري شحال ما تطلع في لا شارج ونقص لي ريبيتيسيون. بور دوزيام اكسرسيس غادي نخدموا في لا ماشين تاع لي مولي، دونك كي شفتوا لا بوزيسيون ديال نوت دين بوزيسيون نوتر كيهبط ديما il étire les mollets dialo ou qui t'la dima en explosivité. L'astuce c'est à chaque fois que tu connais le fort parce dima tu contractes le muscle, donc tu bloques 1-2 secondes. Cet exercice là qui fait le solaire ou les deux jumeaux internes ou externes. Donc cet exercice là il est complet, qui fait les trois faisceaux de les mollets, bloque un autre, voilà, bloque le fort, zel étire le mollet bien. دونك فوالا لا شارج ديما خصها تكون ثقيله. كيف قلت لكم الاكزارسيس كامل ديال لي مولي خصهم يتخدموا ثقال. ديما تبداو 4 سيري، تبداو 20 ريبيتيسيون وانتوما هابطين 15 ريبيتيسيون 12 ريبيتيسيون اي 10 ريبيتيسيون في الاخر. جو مي بيرمي جوست نتحسن في لا فيديو باش نعطيكم واحد لو بوان اسونسييل اللي نسيت ما ندوي عليه في لا فيديو، باسكو انا كيبان ليا تيلمون باين كو نسيت ما ندوي عليه. سي لي جونو خصهم ديما يبقاو فليشي ليجيرمون فليشي، داكو عمرك ما طوندي لي جونب. انا شحال مرات نشوف ناس كيخدموا لي مولي ديالهم كيخدموا ميم السكوات وكيديروا كيحطوا كيخليوا لي جونب طوندي. هاد لي جون طوندي راه خايبه بزاف. علاش؟ باسكو ديك لا شارج اللي انت هاز على كتافك غادي كامله تمشي على لي زارتيكولاسيون على لي جنو ديالك، غادي تلعقها ديال بصح. دوزيام بوان، علاش قلت لكم في لي سيري ديالكم خاصكم تبداو بلي سيري ديال 20 ريبيتيسيون وتساليو بديال ريبيتيسيون. علاش؟ باسكو لي مولي ديالكم لي جومو ديالكم جومو انترن اكسترن فيهم دي فيبر لونت اي دي فيبر رابيد. لي فيبر لونت شنو كيعني؟ يعني خاصك تعطيهم الخدمه دي ريبيتيسيون كثيره، داكور؟ الوغ لي فيبر رابيد غير لي ريبيتيسيون القلال باك عليهم بوغ لو ديفلوبمون ديال الميوسكل ديالكم. دونك فوالا سيتي واحد دو بيتي بوان باغي نزيدهم لكم. انا سمحوا لي ما قلتش لكم قبل في الفيديو باسكو انا بوغ ما كانوا باينين، دونك نقول لكم دابا نخليكم على الفيديو. نوتي كيفاش الاكثريه كيخدموا لي مولي، كيفاش الاكثريه كيخدموا لي مولي ديالهم؟ دابا قول لي واش خدام لي مولي ولا خدام كتاف ينال دين الخدمه. وقف وقف تصدق من بليزي وقف. يلاه نمشيو نخدموا ثروزيام اكزارسيس. Troisième exercice, d'abord, on va faire la presse. On va faire d'abord les faisceaux, on va les jumeaux internes et les jumeaux externes des mollets. Je ne sais pas si on va faire ça. C'est la note. Donc, d'abord, on va faire le faisceau interne des mollets. Le faisceau interne, on va faire une position V. Voilà, étire. Là, bloc 2 secondes. On va faire étire. Là, bloc 2 secondes. هادنزل ديما لي مولي كيف ما بقاش نعاود لكم نفس الهضره. ديما لي مولي كيتخدموا ثقال، الا ما خدمتيش ثقال ما تقولش علاش لي مولي ما كيتنفخوش. المولي كيبقى كيف تو لي جروب موسكولير، الا بغيتي يتنفخ خاصك تخدموا ثقيل. الله الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. هادو لي مولي ديال 180 في البريس. بيان نوتي 15 ريبيتيسيون و 12 15 ريبيتيسيون بوزيسيون سير قلب لا بوزيسيون ديريكت ديريكت صح فوالا بوزيسيون تا هي تدير 15 ريبيتيسيون. دونك نيشان غير تسالي 15 بوزيسيون في 12 15 بوزيسيون باش تخدم دابا الفيسو اكسترن باش تخدم لي جومو اكسترن ديال لي مولي. بيان نوتي
تشوف الجمو اكسترن تبارك الله تشوف الله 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 بيان جو 15 زيد بلوك هبط بلوك 1 2 نزل طلع فوالا كي شفتو نودين كيطلع في دو نيفو الي تير اي تير نودين لتحت طلع الاول وقف فوالا زيد تعطل في الاولى فوالا زيد فوالا كيطلع اون دو نيفو بيان نوتي تي بغي يكون الزرب محسن باش يبان باش يبان تبان لا كاليتي مسكولير ماشي لا كاليتي باش تبان العضله زاهيه دونك فوالا واش Donc voilà, je vais vous donner. Voilà comme qui veut que je vous donne l'exercice. Donc d'abord, je n'ai aucune excuse. Donc d'abord, sinon, l'autre point, les pas, c'est Nas qui est connu d'un point faible, les mollets. Mais qu'est-ce que ça va dire? D'autres groupes musculaires, vous pouvez aller aux vidéos, vous pouvez aller dans les commentaires, vous pouvez aller dans les entraînements ou la prise de masse, vous pouvez aller à la fin de la vidéo, vous pouvez abonner à la chaîne, vous pouvez aller à la vidéo motivation, vous pouvez aller à la vidéo.